In the Gaza Strip, Iman al-Masri, a 29-year-old mother, along her 3 newborns, found refuge in a school in Deir al-Balah after being displaced. Inside a classroom at the school, she has made a temporary home for her children. Meanwhile, her 4th child is being cared for in the nursery of a hospital in the Nusrat refugee camp. Al-Masri is among the 1.9 million Gazans who were forced to leave their homes in the Gaza Strip due to the conflict between the Israeli army and Hamas. She left her home in Beit Hanan in northern Gaza on the 5th day of the conflict that erupted on October the 7th. نزحنا طلعنا من الحنون من الصواريخ من حول الصواريخ رحنا لمعسكر جبالة. من معسكر جبالة جينا هنا على الدير وتشحطتنا في الطريق وكنت حامل وكان حمل متعب التوجل كان في بطني 4 أنفار وما كناش فيش علاجات فيش أدوية فيش أكل فيش شرب زي الناس يعني المرة الحامل 3-4 أنفار وأنا انشقيت عدو روحوني يعني ما نمتش ما فيش شيء في المستشفى إني أضلني تبع العلاج أو الأدوية أو المسكنات اللي أخذها. أنا الحين جبت 4 توائم روحت من المستشفى ال3 عندي واحد حالته سيئة جدا في المستشفى يعني فيش مصاري نشتري الحليب هذا اللي كتبوا لنا الدكاترة وفيش بمبز زي الناس يعني بمبز كويس تاع مواليد أطفال 8 شهور ومش ملاقين مصاري. الوضع يعني احنا فيه يعني صعب لدرجة صعب فيش الوعاء للأطفال وعاء للصغار انهم ياكلوا انه بس يرضعوا ولا امهم تاكل نجيب لامهم اكل انه سيدها تنزل حليب للاولاد فيش بسبب انه نقص في الغذاء من الام الاول بسبب الحرب اللي صارت علينا. يعني احنا كنا في بيتنا مأمنين مفروشين في دارنا فيش يعني مش زي هيك بسلام كنا عايشين اكل موفر لهم.